السلام عليكم، مرحبا بكم في محل إخوة بن قادة. toujours كما عودناكم من جديد، جبنا لكم سلعة جديدة، حاجة شابة. نهاركم مبروك. المحل تاعنا راه في سيق، ولاية معسكر. ال numéro تاعنا 07 70 77 52 73. مرحبا بكم، المحل محلكم. كاين سلعة جديدة، حاجة خفيفة اللي قلنا نوروها لكم، حتى حاجة ما خلوها في قلبكم. راه عندي حمد، روح هذا ال plat جبته جديد، هذا ال plat luxe، هذا فيه من الصغير للكبير. مادام normalement نعمر لك الحطه راهي خاوية. كي راكم دايرين؟ كي راهم ابراهيم؟ قال لك رانا غاية. السلام من وهران، ام زينات بن عمار. كادر بيجو المدير، كادر بيجو من زمان ما بانش خويا. المهم راك غاية خويا. madame ال qualité راهي هنا، ماشي تاع عميا، هذه qualité في الغليظة، حاجة شابه ما تصداش. عبد الدقة يا الذهب كيجي هنايا يا علامة. هذا الصغير فيه الصغير انا داير هي اللي طلعوا الوالي يبارطاجونا ال live تاعنا. هذا فيه سلعه جديدة، صوالح شابين، كاين des prix شابين، صوالح رمضان لك تبارك ربي، رمضان راه قريب. مادام الصغير تاعه راه 250 250 mille، وكاين ال moyen تاعه ابراهيم كيما راه هنايا. قلعه شو قلعه قلعه يا ضرب متوسط والصغير. ها المتوسط روح شوف هنا ابراهيم، وفيه الكبير كاع، الكبير كاع. ها جيب لي الترمويات هنا، وجيب لي الكيسان والفناجيل كيجو. اروح اروح هنايا، روح روح. سقم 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 هنا. السلعة هذه راهي حامية، مازال ما بردتش. هذا وين جبناها. اقلع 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 اقلع. هاك هنا هاك هنا هاك. ها الصغير، ها المتوسط. هاك شو نزيدك هذا. dédicace الحمده وابراهيم يتبسى فرح كامل، ربي يخليك اختي. normalement صاي شاورتي، الحمد لله اللي وصلتي غاية. ومرحبا باختي، عقوبه كما قال لك الخطرة الجاية ما تطوليش وصاي. مرحبا باختي. كاين بزاف اللي راهم يطولوا علينا، راهم خازنين وكاع. بانوا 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 وين راكم؟ كاين في الكبير كاع كيما هكا. شحال دار الكبير كاع حمده؟ الكبير كاع ابراهيم راه داير 350 لكتب ربي، 350 ماما. الكبير كاع 350، وال moyen؟ وال moyen لكتب ربي 300. 300. واه. والصغير كاع 250. والصغير كاع 250. امين واسي. السلام عليكم ناس بريقو يحيوكم. بارك الله فيك ناس محمديو، مرحبا بكم. هيتم ايمن قلت لك خلاص بارطاجيك بلا ما توصي، بارك الله فيك ربي يخليك. السلام عليكم جاري فاتي كادري، بارك الله فيك. ها الكيسان تاع لاتاي كيجو فيهم عندك روعه. هذا ماضا تنجمي ديريه غير لاتاي، غير كيسان تاع اللاتاي الصغير كاع، راكي فاهمه العفساوين. هي ها هي اللي حطتك، خاصك غير البراد. الله غالب الله غالب يا مدام. mousseur à lait عندك، mousseur à lait شا ولا هذا mousseur à lait اللي يدير la mousse هذا ولا تاع la mousse؟ normalement هذا عندنا يدير 20 mille 20,000 ولا كاش حاجة واحدة اخرى، ولا بعتينا فوطو تاعها نشوفوها. هذه lever de soleil باش تفهمينا غاية. كريم بالحاج الله يوفقكم يا رب، بارك الله فيك كريم ربي يحفظك. يمين العربي سلام، كاش جديد غير نتوما اللي جديد تاعنا، مرحبا بكم. يا درا هنايا تحفة، عندنا هنايا تاع الكاطو، عندنا البراد marocain، عندنا السلاوي، عندك مدام غير ال doré راه يلغى هنايا، غير الصفوريه. المهم هذا البلاطو جديد جبناه، عندنا الكبير 350، عندنا ال moyen هكا 300 mille، وال plateau الصغير كاع 250. تبغي الصوالح تبغي هادو راه كاين الخير. والكبير راه باين عندك مدام الكبر تاعه، حطيت لكم الصوالح باش تعرفوا الكبر تاعه قداه. voilà هذه هي. وراه جديد وراه جديد، وري لي جديد وري لي جديد. عندي روح. كاين اللي كانوا يحوسوا على رامكه خفيفة وكاع زاجها غليظ ثاني و déjà راكم دايين هذه. ابراهيم حبوك خلي لي بانينات سوناشي ماما راهي جاية عندي قبل رمضان ان شاء الله، نفيرسي لها دراهم تجي تديها، ما كاش مشكل كاع، مرحبا بها. هذا الزاج وهذا الزاج كيف كيف ماذا ما تخافيش. حفظك ابراهيم خويا راك هايل والله يحفظك ويبارك في رزقك، بارك الله فيك ابراهيم تيتو ربي يحفظك. بالمكي زهرة، السلام عليكم، ربي يعاونكم، بارك الله فيك. Tout à fait، les chaînes كيما هادي، هاي راني les chaînes. نور، صعب طورك. وري لهم. صاي فطرت عبد النور؟ Bon، كاين ramequin جديد تاع flan غير تما، حاجة خفيفه، شباب بزاف، تاع مصر، ها. الزاج في الشباب، فيه الغرفيه ظريفة وكش يادرا شابه. هذا تاع رمضان لك. عجبتكم؟ مدام 6 20 تدي. وليد خويا، ربي يعاونكم ان شاء الله، ربي يحفظك وليد، ميرسي حبيبي. ربي يحفظك وليد، توحشتك صاحبي. C'est bon madame. Bon، عندنا هذا ال ramequin كيما هكا 6 ب20,000. Bon، ودخلنا تاني هذا ال ramequin تاع راهم يديروا فيه، فكرني. كيش واقيلا ان شاء الله. Voilà، ايوا. حوسوا عليه بزاف، كمل عاونا جبنا. هذا راهم يخدموا به بالكفته وكلشي، يدخل في ال four وكلش، بالفرماج وصوالح. المهم هذا راه يدير 8000، 8000. وهذا تاع ال flan هذا تاني، هادو يدخلوا في ال four، garantie وكلش، راهم يديروا 8000، 8000 برك. عندنا هكا وعندنا هكا تاني. طيب، انا نقلشهم قلالي، لا روح عندي قلش قلالي، لا روح عندي هنا، روح. طاجين تاع الطياب. طاجين طاجين، واه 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 واه، والراي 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 اللي كانوا يحوسوا على رمضان، هيا لك، مرحبا بك. حطها تشوف هنايا. روح عندي هنا، روح عندي هنا، روح عندي هنا. حطها هنايا. يا تشوف. رمضان، الكبير وال moyen والصغير، كيما يبغي خاطرك، كيما يبغي قلبك. حل شو قولي. واحد، حل واحد. راني هنا، شنو نحلكم برايم صغير؟ حلي واه، حلي الصغير، طوله غليظة وكش الومنيوم شباب. ألومنيوم، ماشي الرقيق مدام، ماشي اللي يدير هكا يعوج. لينا لينا، ربي يعاونكم ان شاء الله، السلعة top، بارك الله فيك لينا، وبالشفاء عليك اختي. ربي يحفظكم ويرحمكم. السلام عليكم. طباسه ال rose، ام البنات قالت لك طباسه ال rose، normalement راهم قراب طباسه ال rose، غير ما تتقلقيش، رانا معاهم، كومونديناهم ورانا نقارعوا فيهم، غير ما تتقلقيش. Trois pièces وصحاب الطواوي، كاين شامل حاجات كاع راكم في البال، ما تخافوا، السلعة كاع توصل. طاجين الومنيوم دخلنا بلا زاج، حاجة شابه في الغليظ وكش. هذا الصغير كاع شراك دايرة؟ برايم هذا 65، 60 الف ديرها لهم. Bon، هذا 60 mille madame، روح. هذا ال modèle numéro 18، 60,000. زيد دير ال moyen، دير له 70. وعندنا هذا المتوسط 70، 70. هذا حيطة عالي، هذا شباب يا عمري، كي شباب متوسط. شوف كي يتعمر. عندنا هذا كبير كيما هكا 80,000، كبيرة في الكبير و80,000، متوسط 70، والصغير كاع شعال؟ 60,000. 60,000. باطل. بوني مدام كي يجي داير غير الوقت ما قدنيش. معليش معليش، من بعد وركب في غربك براحتك خويا. حمزة، فطرتو؟ لا مازال، بصح رانا هنا. روح شوف زيد، روح شو عندي، روح عندي، روح عندي هنايا، طلشهم، روح روح دير شحال، ما تخليناش فيهم. البلاستيك راه كاين، porte-pain. Porte-pain دخلتنا ثاني تاع الخبزة تاع الدمعه. Couleur madame. شحال دارت هذه؟ 50,000، لا 60,000، 60 mille، 60,000 تاع 50 ما كاش، ما بقاتش. كاين هذا الموديل تاع الدمعة 60 mille. قدره تاع الطين يا درا، غادي تصبري لها غير شويه. قدره تاع الطين هذا قالت لك تاع البرقوق ام البنات، واه. يحصولها يحصولها، واه. طاجين حلو. راني عارف. واه، تاع طاجين حلو. Bon، كاين ثاني ال chope تاع غراوين هذا 5000. دخلنا بكاع les modèles، هيا اللي عندها بنت ولا ولد تجي تدي له كاس. كاين porte-sweat هادي تاني تاع الكعط، دخلتنا تاني كيما هكا 10,000، 10,000، 10,000 برك، 10,000. وكاين هذا الغراف اللي خلطوه فيه تاني تاع الخلاط، راه يدير 15,000، وفيه les couleurs، فيه في ال jaune، في ال bleu، عندنا فيه شحال couleur يميكسو فيه. هذا ما فيه هنا يشعل فيه من ليتر وكش. ودخلنا ثاني دلا غير تشد لا كرعيها حمده، دلا كرعيها. كاين هذا الموديل ثاني تاع بوقالات كبار كيما هكا، شو كي شابين، قهوه، سكر، ملح، كاكاو، كيما تبغي تستعمليه. يدير 10,000، 10,000، وفيه les motifs يتبدلوا من الفوق عندك. وريت لهم غراف تاع mixeur براهيم. وريتها لهم اللي ميكسو فيه ب les couleurs. واه، شافوه. Oui عبد النور. لا خاطي خاطي. ما راش عندي. هذه السلة تاع الصرك وريتها انا. مازال عندك. Bon، كاين هذا الموديل، سله تاع دوش تلمي فيها les shampoings تاعك غالين. Même تنجمي ديريه في la cuisine، ديري الحبل تاعك، ديري قرعه تاع ايزيس تاعك. شو هذا؟ الماركة تاع الترك هذه هايلة، تركيا. هذا الموديل وحده شحال دار؟ 50 mille. هذا الموديل تاع الترك في الشباب. وفيه les couleurs madame. وفيه les couleurs هاولا، في ال gris، في ال vert، كل وحده و le choix تاعها كيما تبغي على حساب كوزينتك. الميزان هذاك اللي جاي ابيض، كاين الميزان 65000، 65000. ابراهيم الغراف زداج اللي يطحن تاع ال pétrin تهرس لي، ما تدبرليش واحد غراف زاج تاع pétrin. قولها نزيفطك عند واحد. نزيفطوك عند واحد فاميلتي هنايا في عندنا في الدرب هنا بنقاده، يخدم la pièce وكلش، روحي عنده. الجامع، حدا الجامع تاع السنة وتهودي. المهم هذه تاع الخضرة هذه شحال دارت؟ على بالك سمتها نتايا؟ 70، 70000. كاين هذا الموديل في الكريفات كيما هكا تاع الخضرة 70000. وعندنا هذه اللي ترفد، هذه عاود توريها لي، تاع القرعة تاع الشامبوان تاع الكوزينة وكيما تبغي تستعملها تاني في تركيا كيما هكا، يدير 50000 وفيها les couleurs. وكاين ال essoreuse تاع السلاطه. دايما عديانك هنايا وخلطي غاية. واه، هذه تاع الخلاط، ايوا خلطي غايه. Bon، هذا الموديل 35000، 35000. البابيون كملت عاود ولات هاي كاينه تاني، هاي باينه. Bon، البلاستيك تاع البارح جديد، تشوف. Bon، كاين les boîtes تاني هادو تاع légumes secs، تاع العدس، لوبيا، تلمي صوالحك فيهم. عندنا صغيرة وعندنا كبيره. وكليبسو. تشوف تشوف، جبد كبيرة ديرها حداها هكا باش يعرفوا. هذا كليبسو. ايوا، عندنا الصغيرة هكا وعندنا الكبيره، 15 mille و 20 mille، تلمي كاع صوالحك. يا راكم تشوفوا غاية. كاين carafe بالكيسان، bien sûr كاين carafe بالكيسان، دوك نجي عندك تشوفها. La brosse دخلت واه. قلت لهم شحال ال prix؟ 50 mille، 50000. 50000 البروصه ماذا؟ ايوا، القرعة بها بتاعها. ماشي 70، 50. وكاين ثاني هذا الموديل تاع ال carafe اللي سقسيت عليها ولا بغات تشوفها ولا. كاين هذا الموديل به بكيسانه، ها ولا شو الكاس كي داير. ورينا خطر اللي فاتت، 180 الف القرعة والكيسان تاعها، 180 mille، 180 الف. Bon، كاين ثاني هذه القرعة جديده، شوف شابه يا درا. تاع الصيف هذه. شحال دارت هذه القرعه؟ 20 mille ابراهيم برك، 20 mille. هذا ما كان. ربي يخليكم ويصوتوا لكم من المعين، حانوت top راهي شوية مدبه. المهم خاصني مقلة صغيرة الزيت راه 80,000. خاصني مقلة صغيرة زيت راه 80,000. والله ما فهمتك في هذا ال commentaire madame. المهم كاين هذه القرعة دارت 20 mille، 20,000، دوك نعاودو نقولولك. كاين هذا الموديل تاعه 25 mille toujours مازال راه كاين. وهذا الموديل تاع الترك هذا اللي راكم تشوفوا فيه هنايا، روحي عندي هنا ماما. تنجم تماري له هادو الكيسان تاع les jus، هادو راهم معاهم قرع صغيرين. عندي فيديو كل واحد وقرعه تاعه تعمري فيهم. شو القرعة هايلة كيما هكا، وهاد القرعة صغيرة. En même temps غادي تلقاي تصويرتها في la page، هذا الموديل تلقاي تصويرتها في la page كي ديكورو به، حاجة الله يبارك classe. نجمي هذه القرعة تماري معاها عندك ابراهيم تجي assortie. المهم عندنا كاين هذا الكيسان كيما هكا داروا 20 mille حبه، هادو 20,000. وكاين كيما هكا داروا 25 mille، 25,000. كاين كيما هكا 25 mille، 25,000. وكاين هذا الموديل 20,000، والقرعة تاعه toujours تاني 25 mille، راه يبان غاية. شكاين تاني؟ روح عندي l'affaire انا قلشك، روح وراهم اللي كانوا يحوسوا واللي كانوا يدوروا واللي كانوا يسقسوا عليه كاع تدوا ان شاء الله. قرا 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 قرا. روح عندي هنا يا ابراهيم. سقم l'emballage. روح عندي madame cadeau كيما العادة، ولا تبغي تهلي في روحك صحاب قلالين تحمد غير تم. اوالي service تاع الشانيل madame، service تاع الشانيل، ستة صغار وستة كبار بيهم بالظروفه، يا قاعد تشربيهم، قاعد تشربيهم. روحي عندي روح. يا درا الحاج. رواح عندي هنايا نخبرك شا كاين ابراهيم. راهم شوية قلال، راهم غير 108. شوية قلال. واه مداري بزاف. قول لها عندك الدوري تما عندك. بالك راهم يفطروا. بصح فطور صاي فطروا كملوا. الحاج ما فطرش، كون ماما يجيبوا لنا فطور بعدا ديروا لهم. الله يبارك خويا العزيز، بارك الله فيك. ابراهيم جاوبني ولدي، ماشي مشكلة فاش نجاوبك شا كاين. عاودي لنا غير commentaire واحد اخر شوفي شرا خاصك، ما كاش مشكل كاع نعاود نجاوبك. نشريه لروحي نتمتع به. تشري روحك تمتعي به. على هذه الهضرة ماضا ال service راه قدامك، راه ب 200. روحي. شحال؟ 200. لا ما 200. نمشي 200. لا قول والله زيد حبه ثاني. لا ما 200. والله العظيم زيد تستاهلوا prix 190 مدام. روحي. لا زيد كلام. حبه 180 مدام. زيد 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 حبه ثاني. زيد زيد. لا زيد غير 5000. 175 مدام. زيد كلام. زيد كلام مدام 170. ديرها لهم 170. 170 madame. Bon 6 كبار و6 صغار، سوما باطل، ماشي 200 ماشي 300 ماشي 350، صغير وكبير 170,000 170 هي باطل. تشربي انتيا تشربي كاع فاميلتك ويبقوا لك 170 هي 170,000. Bon عندنا تاني واحد الموديل دخلنا تاع les plateaux. Bon القرعة تاع الاودوريز هاي اللي كانوا يسقسوا عليها، اودوريز تاع القش textile اللي كانوا يسقسوا عليها بزاف، راهي كاينه، راهي متوفرة عندنا 30,000 برك، 30,000 30,000 برك. كاين les verres à mesure دخلونا تاني شابين 10,000 برك، 10,000. السكر، القهوة، الماء liquide، الفارينه، الكاكاو، كاع الصوالح فيه. راه يدير 10,000 برك، 10,000. كاين تاني ليانات هادو اللي خلطوا فيهم inox ليشان، حاجة شابه، طوله غليظة وكش في الشباب، تخلطي فيه 40,000، 40,000 برك، 40,000. راه كاين ثاني هذا ال autocollant ب les couleurs madame، كاين ال meublé وكاين les motifs هنا. راه عندك شحال في حقه ابراهيم؟ 10 متر. هاي لا حبس حبس حبس، روح عندي روح عندي. هاي لا 10 مترات، 10 متر مدام. وفي les motifs يتبدلوا شابين، في les motifs شابين، يبغوا يشوفوا les couleurs ابراهيم، في ال bleu في ال gris، هالالوان مدام كيما تبغي ديري كوزينتك. لا عندك اش بلاصة مخروطه، عندك فريجيدير، عندك عفسه، ما تحصيش تغلفي صوالحك، الدنيا هذه ما كان والو. السومه الشابة تاع الفناجين، ها وريني les modèles واحد اخر اللي عندك، راه كاين منهم ماشي مشكلة كاع. شحال دار هذا ال autocollant 10 متر؟ 10 متر ب 75، 70 70,000 كيما هكا ب 70. روح عندي لقطات من الحياة هنا. روح كاين ثاني soupière شابه هاي لا دخلتنا. عندك مدام بابيون، عندك بابيون ايدان بارك، عندك قولي لي صحاب ال rose وين راكم؟ بيتراطي هذه madame ال rose بيتراطي؟ لا جا assorti نيشان. عندك هنا ابراهيم ال soupière تاعها شابه ما شاء الله، راهي خاوية ولا معمره حل شو حل فيريتو؟ ما تشوفش ما تشوفوش soupe de poisson ما تشوفوش شراه فيها. لا ما خبرش بالمغرف تاعها، soupière تاعها complet فيها 6 بلا زراف وكش complet كاع direct، حاجة هامة شابه. 300 مدام، 300، ها 300 soupière madame. وحده قالت لك les boîtes تاع الشيف، قول لحمزة les boîtes تاع الشيف. مرحبا. راك عارفها. مرحبا. اي صاي قال لك حمدان ندبر راسي. شحال دارت soupière حمدان؟ ابراهيم 250 soupière، 250 250,000 soupière، 6 بها بالظرافه تاعها، حاجة ليكس حاجة هامة الله يبارك. اي مرحبا بكم. هاكي نزيدك منها، هاكي ال rose، هاكي ورا اصحاب ال rose ورا. بارطاجونا ال live باش يطلع عنا غاية، باش يشوفوا اللي ما شافش يشوف، بارطاجيه جارتك فاميلتك باش يشوفوا. عندي هنا كاين هذا الموديل ثاني قوطي تاع ماكارون تاع تركيا ابراهيم، حاجة تركيا، حاجة تاع تركيا، فيه الكبير وفيه ال moyen فيه الصغير، 3 pièces. تما هذه قلبها هنايا، ها هو دير هذا هنا هكا، فيه الصغير فيه ال moyen فيه الكبير، 60,000 60,000 3. هاك شوف حمزة شوف. Bon، كاين ثاني هذا الموديل تاع les saladiers جبناهم تاع الزاج. Bande dorée في الغراف ابراهيم، دخلوا راهم كاينين. صح، حلي قابسه وحده دوك يشوفوها، ماشي مشكله. كاين les saladiers تاع الزاج في l'original، كي نقول لكم original original تاع اسبانيا، ما نجيبوش local ولا la Chine ولا يطرطق لك في الحامي ولا هذه، même تدخل لك في ال micro-ondes عادي. في l'original طليانيه، هاي تاع الطليان بورميليو، حاجة شابه تخلطي فيها صوالحك، دير 100,000، 100,000 وفي ال garantie، ماشي la Chine. لاش كاين موديل تاع la Chine يديروا 50,000، 40,000، تطرطق لك، تشم غير شوية حامي ولا تطرطق. بصح هذا الموديل يدخل micro-ondes عادي normal، تخلطي فيه صوالح حامين عادي، ما يطرطق لك ما والو. والزاج غليظ، حاجة شابه، راه يدير 100,000، 100,000 وراكي خلطتي صوالحك. وتبغي في ال inox، عندنا في ال inox ثاني 40,000. وكاين كيما هكا ثاني هاد الغرفيه اللي كانوا يسقسوا ليها تاع الخطرة اللي فاتت، راهي كاينه منها ثاني toujours 10,000 حبه، 10,000، 6 ب 60 راه كاين منها. La série تاع هذا l'assiette bleue دخلتنا الغرفيه تاعه، راهي كاينه تاع الحريره. هاي الغرفيه تاعه راهي كاينه منها، اللي دات منهم تنجم تكمل la série هذه، راهم يديروا 25,000، 25,000. سلام خاوتي، انا جيت عندكم من بالعباس، روعه والله même الترحيب نتاعكم fort، ربي يخليك. هدى النور، مرحبا بك، مرحبا ب 48 ولاية ناس بالعباس. وري لي هادوك بقالة ال noir وشعال كي دايرين هادو البقالة ال noir، صح ما عرفتهمش. وين المحل؟ المحل تاعنا راه في سيق ولاية معسكر، في الطلعة تاع la salle des fêtes تاع روطانا، en face ال magasin تاع ناديه شمالو. Bon، اللي عندها réchaud في الدار وما راهي جابره كيش تحطه، تفضل خويا مرحبا بك. كاين طابله تاع réchaud هايلة شابو، فيها les couleurs وكش. طابله تاع réchaud تحطيها، تحطي فوقها ال réchaud تجيك شابه وكش. سمير ادخل تاع الغاز يا شحال دير هي تاع ال réchaud؟ 30,000. 300، 30,000 برام. قال لك 30,000، 30,000. برك. رد عليا ما normalement يعيطونا في التليفون. صايبه راه صاي luminaire كذاك c'est bon bleu الغرفيه واه شاي شافوها. هاولي غرافك دخل صاحبي، حطه في النار normal، الا عندك ال feu صغير حطه فوقه normal يطيب غير ال poignée. ابراهيم خاصني service top تاع قهوة، راه كاين منه. شحال تاع الحليب؟ 60,000. وعندنا ثاني كيما هكا les casseroles 3 ب 45,000، 3 ب 45,000 تاع الومنيوم تاع كل يوم، حاجة شابه ثاني 3 ب 45,000. راه كاين بزاف صوالح جدد. دخلتنا ثاني المقله toujours مازال راهي كاينه هايلة تاع 50,000، 50,000 تاع les crêpes راهي كاينه، راهي منها وعليها. كاين ثاني les cuillères كيما هكا تاع قهوة دخلونا شابين غير تما ظريفين، 10,000، 10,000 برك، 10,000. رانا معاها. واه روح شو عندي، روح عندي، روح عندي ندبر راسي. عاود دخل الغرف تاع الحليب مدام 60,000 luminaire في les couleurs. وفي les couleurs. كاين هذا الموديل هكا في الغوج وفيه في ال bleu 60,000، 60,000. مدام راه كاين ثاني كيما هكا البراد تاع لاتاي تاع بكري راه كاين 40,000، 50 و60 على حساب الكبر، كاين صغير كاين moyen وكاين باصة تاع 6 ب 150 تاع service تاع قهوة ما جبتوش منهم، جيتهم لقيتهم كملوا هادوك الموديل صاي كملوا من زمان ما بانوش هادوك تاع 150 تاع 6 هادوك في la boîte تاعهم ما راهيش كاين هذاك الموديل كاع، فهموا بلي ما راهش كاين. واه غير دقيقة بالخف حمده بين نوري لهم هذوك الموديلات تاع الترمويات جدد. شابين ما شاء الله، ترمويات شابين بزاف دخلونا. ال moule magique يدير 20,000. طابع طفيره عندكم ابراهيم، كي داير هذا الطابع تاع طفيره بتم سله تاع طفيره، طابع تاع طفيره كي داير هذا؟ زبطينا فوطو تاعو ولا شوفوا. واه والله ما عرفت هذا الطابع كي داير. Bon كاين هذا الموديل كيما هكا زوج حبات ب 200,000، زوج ب 200,000 وفيهم les couleurs. فيهم les couleurs، فيها ال bleu madame، هذا زعما تنجمي مدام نقول باطل. ايش بتقول لي باطل؟ يا درا blanc تماريه مع service ولا لا؟ ثاني toujours 200. حاجة simple. يا درا 200 ما زوج حبات. زوج حبات 200,000. وكاين ثاني عندك او ال rose روعه. حب ال rose، حب ال rose، كنتو تحوسوا على هذاك ال service thermo تاعه، يا روح انا عندي تحوسوا على هذا ال service thermo تاعه راهي كاينه 200. نعم، هذاك تاع البابيون ثاني يجي معاه الحمد لله. وين بابيون؟ هذاك من تحت ثاني، هذا جديد هذا واه. يجي معاهم كاع. واللي تدي ال soupière هذيك تاع 250 الجديدة اللي جبناها، هذا service à table ثاني à café ثاني يجي معاها. la gamme وحده تاع ايدان بارك. يجي معاهم. جاي la gamme وحده تاع ايدان بارك على بابيون. هذيك شي كانوا يديروها في العروسات بكري براهيم. واه، بابيون تاع العروسات واه. كاين هذا الموديل ثاني تاع ال thermo، modèle واحد اخر ثاني في ال simple ثاني، toujours 200 mille. فيه في ال bleu، عندنا فيه غير deux couleurs. هذا فيه bleu. عندنا في ال bleu وعندنا في ال beige، toujours ثاني زوج حبات 200 mille. تيرموات شابين بزاف ما شاء الله. قلت لك تاع الملح والسكر في ال noir، قلت لك قواطه noir تاع الملح والسكر، والله ما عرفناها. عندي بالك لا. مانيش عارف خويا. نعرف البارح كملوا لنا عاونا، كاين راه كاين تاع بيرك 24 pièces 65، انا عندي. كي داير هذا؟ انت على هذا مدام هذا يا حمزة حمبوك تحشا تجيب لي، قول لعبد النور يجيب لنا، قول لعبد النور يجيب لنا ال friteuse هذيك بومان، تجيبها لي حمزه. bon، هذه la série هاي تاع ال noir، لكن هي ها هو القواطه ال noir تاع الرعد. عندنا الكبير هكا 60، متوسط 50، وعندنا الصغير كيما هكا ها voilà 40، راه كاين منه. كي دايرين؟ طوابي تاع كل يوم تاع 45. واه واه، شافوهم. صحاب الغوج والله، صحاب الغوج وراهم جيبهم عندي، جيبهم راهم. مليح. صحاب الغوج. حمد تفكر، انا ما والله راني ننسى. كاينه لا 40 100. 100. تاع les هات شنو نرفد عليك. معليش، انا حط حط. والله خلاص دار والديه. قلت لك بيد واحدة وندبر راسي. تاع les assiettes، هذا اللي يرفد les assiettes ثاني راه يدير 20 mille تاع ال inox. هذا الكبير ماشي الصغير. هاي راكم تشوفوا، ماشي من بعد قال ابراهيم لا ما لقيناش ما لحقناش منا، جبنا لكم ثاني friteuse. وراي اللي حوست على البومه. اللي بغات ال frite gâteau هايو. على البومه بزاف هاد. ماني حنا ناكلوا الفريت بزاف. هاك حبيبي، هاك هاك، كاين فاتح، هاك كاع ما تبحرلكش، راني هنا معاك. هاك خويا. إيه نسيتك حمده، اللي قالوا لك على الطواجين والمقالي، وجاو هنا la série جديدة تاع الطاجين تاع 160، 180 و 200. تاع مصغالين ثاني كاع. هاو. كنوري لهم، ما كاينش مشكل. اش كاين اللي داو la série هذيك اللي لونسيناها التاليه؟ تاعش la série؟ هذيك تاع الطاجين اللي درناه 160، 180 و 200، كاين اللي يكملوا les couleurs كانوا يحوسوا عليها. سلام احمد الله، كي راكي مدام؟ لاباس؟ هاي لي bon مان ابراهيم، حاجة في ال qualité، ما تخافش ما تخافش ما تخافش، كاع هذه كاع داوها وما كاينش اللي يشكى منها، الله يبارك. bon مان allemand madame، ماشي حاجة زعاقه ولا. ماشي la Chine. تبغي تاني ابراهيم استحفيظ خويا، بنادم يعطيها على حساب جهدها، تاني في النقا مادا ما تغمنكش، نقي l'appareil تاعك كيما تبغي انت. هذه l'appareil غير مسحوها ما هذا. برك ما كان لا الماء لا والو، ما تمسحي غير الداخل عندك، ها حليتها لك كاع، دوك نزيد ها ماذا. تديمونطا كاع. على راحتك، حاجة تاع زيت ولا حاجة تنقيها في غرضك، ما تخمي ما والو. ابراهيم عمرك شاف فيها من الواط؟ فيها 2000 واط. فيها 2000. فيها 2000 واط، حاجة puissante. ما دير فيها الحوت ودير فيها المعقود ودير فيها les frites وكلش. علاه خاش الزلافه تاعها هذه ترفد 3 لتر، صحيح؟ ترفد 3 يطر، تقول حنا غادي ناكلو خويا. كاين هذا الموديل تاع ال friteuse، حمده شو دورها من الهيته؟ دورها. روح تشوف الهيته بالخف. السلام ورحمة الله وبركاته. بالنوب ها كرتون هذا خويا. friteuse شحال دارت حمده؟ friteuse راهي دايرة normalement 700، 700. ايوا، friteuse 700، 700. واخويا هذا كبير وحده شحال؟ هذا كبير وصغير 480. ايوا، la série هذه تاع المقله راهي عندنا ب les couleurs، هاي يلا. الوان راهم كاين. في البيج، في الغوج، في ال grenat، وحدها 120، 100، 120، 140. وعندنا في الطاجين ثاني ب les couleurs كاع دخلوا ثاني 160 180 200، راه كاين منها. هاي كاينه les طاجين راه كاين كاع les couleurs. المهم هديه تاع اليوم، مرحبا بكم الى فيديو اخر ان شاء الله وتصبحوا بخير. 10000.